السلام عليكم، ما شاء الله تبارك الرحمن. خاوتي، رقدنا الحمد لله ونضنا بفضل الله. بقات نص ساعة على الإفطار إن شاء الله. دوكا يجي واحد خويا فلسطيني، الإمام تاعهم هو يديني إن شاء الله، يديني الرحمن الرحيم، يديني نفطر عنده. ربي يبارك فيكم خاوتي، دائما نذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على حبيبي يا رسول الله. وخوتي نذكركم بالمساهمة معنا في المسجد. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير، ربي يعطيكم ما تتمنوا إن شاء الله. صلوا على الحبيب وبعد نكمل لكم التصوير من صلاة التراويح إن شاء الله. سلام. ورانا في هذه قبيلة راني صورت لكم، راني في هذه المدينة اسمها فيلي. صبر تشوف هذيك قد ما حبت حشمت. يلا المهم ساهموا معنا في بناء مسجد، ويضاعف الله لمن يشاء، وما نقصت مال من صدقة. ربي يبارك فيكم، صحة فطوركم، وادعوا لنا معاكم وندعو لكم. أضعف الإيمان خوتي، إذا ماكش قادر تساهم معنا يا لو كان بأورو، انشر المقطع وادعي لنا إن شاء الله، دعاء يمكن يكون مستجاب إن شاء الله. يلا صلوا على الحبيب ومن بعد إن شاء الله. صحة فطوركم، السلام عليكم.